ايش باقي عندنا من الحضارة ونحكي بالخط العريض؟ ناس تسجد للخرافة وبلد واصل للحضيض، صيدليات ومطاعم، شعب جوعان ومريض. خدمتك. باقي عندنا من الحضارة ونحكي بالخط العريض؟ ناس تسجد للخرافة وبلد واصل للحضيض، صيدليات ومطاعم، شعب جوعان ومريض. منتدى خواطر، منتدى الجمال والإبداع، وأنا قلت يعني هو هذا المنتدى صاحب فضل علي لأن أنا ظهرت منه أنا للإعلام. متعود أغفى ويا الألم، تعويد واحد بالعمر تعبان بس كل حيله، صحبان عشنا من الصغر محراب للهم والدمع من غرفتي مسويله. متعود اغفى ويا الالم، تعويد واحد بالعمر تعبان بس كل حيله، صحبان عشنا من الصغر محراب للهم والدمع من غرفتي مسويله. ماين يطب الغرفتي يحكي لي كل ليلة حلم وانا على كسرة خاطر وعن العذاب احكي له. ماين يطب الغرفتي يحكي لي كل ليلة حلم وانا على كسرة خاطر وعن العذاب احكي له. نتعلل ونسهر سوا مرات احس روحي طفل والوالدة تلوليله. نتعلل ونسهر سوا مرات احس روحي طفل والوالدة تلوليله. مستغرب بدون نميت، معقولة عندي كم جرح ما اوجع عني الليلة. مستغرب بدون نمت، معقولة عندي كم جرح ما اوجع عني الليلة. معقولة صالحني الزمن حتى ظل كل ليلة تمر كل ما اصل ادعيله. ويا قلبي عد من راحتك دليني حتى امشيله. وافرش هموم بسكته ونتوضا انا وغربته وبترابنا نصليله. تشكي صديقك مو شرط، مرات تحتاج العدو من تختنق تشكيله. يا قلبي عد من راحتك دليني حتى امشيله. وافرش هموم بسكته ونتوضا انا وغربته وبترابنا نصليله. تشكي صديقك مو شرط، مرات تحتاج العدو من تختنق تشكيله. وانا الكسر ظهر الزمن لا عنده بالوادم عرف لا صاحبي تتشيله. خسران عمره ودنيتي مثل الخسر عمره وشهر من العمر باقي له. ويا قلبي عد من راحتك دلينا حتى. وكلهن وجع خلصن، كلهن وجع خلصن، قمت انا اشك بالعمر سنين منفوسه. الله عليك حبيبي. كلهن وجع خلصن، قمت انا اشك بالعمر سنين منفوسه. وياما خلصت حرب كون اعرف السامر ايش يريد من موسى. كلهن وجع خلصن، قمت انا اشك بالعمر سنين منفوسه. وياما خلصت حرب كون اعرف السامر ايش يريد من موسى. يا وقت مو هالثخن، مو كل شهر ينقض وسويت لك هوسه. ويا قلب غرفة السجن طول عليها الفرج واحلام متروسه. دارت ويانا عكس وتحمرت للنذل والباع ناموسه. وكان تابع قبل صار على كل السلف سلطان بفلوسه. وما تصفى وي دنيتي ما زال دوم الزمن هادود بسلاحه. واحنا على نفس الدرب حتى القبرنا مشوا وما شافوا الراحة. ما ندري صوت البخت لو صوت ابونا دنت نفسه على تفاحة. وما تصفى وي دنيتي، ما زال دوم الزمن هادود بسلاحه، واحنا على نفس الدرب، حتى القبلنا مشوا وما شافوا الراحة. ما ندري صوت البخت لو صوت ابونا دنت نفسه على تفاحة، وما خلى بينا التعب، جن طير نص الدرب ضيع طريق السفر ومصوب جناحه، وما زال وما خلى بينا التعب، جن طير نص الدرب ضيع طريق السفر ومصوب جناحه، وما زال بيها صبر، مسدودة يعني الفرج مكسور مفتاحه، مسدودة يعني الفرج مكسور. بعد السؤال طلبها استاذ، شلون تخطيت اصعب يوم بحياتك لو بعدك ما متخطيه يعني؟ لا، هي بالاستعانة بالله سبحانه وتعالى كل شيء ذل، كل شيء يكون سهل. هواية أمور أنا تخطيتها بالاستعانة والدعاء. أي نعم، تخطيتها راحت وصارت ذكريات، وهي وصار سبب يعني للإلهام والإبداع. أي، لأن الشاعر يولد من رحم المعاناة. هذا البيت يقول: مد ايدك على الروح بس بالك النار مو تحترق وتقول ورطني جب. اللي عنده خبز السوق ومنقع بماي، الماي عجبه الزاد لا ياكل وياه. واخيرا اخيرا اخيرا تتلهوج على النار روح بغيابك، الهوى يحرش الباب صحت الله جابه. واخيرا اخيرا يا ريح رسينا على ديرة شرف، صار الشريف بهالزمان اجنبي، ردينا غربة وبينا لوعة يسر، حال الثكالة ردت من السبي. يا ريح رسينا على ديرة شرف، صار الشريف بهالزمان أجنبي، ردينا غربة وبينا لوعة يسر، حال الثكالة ردت من السبي، تشرح ظناها وصور ذاك الدرب، صورة عرش يتوسل بناصبي. هيك احنا صرنا نكابر بنص بشر، ترعى كلاب وتستخف بالظبي. تاخذني حسبة تردني صفنة شهر، ما ادري عين من الرفاقة ايش تبي. كلها استغلت عفتي وطيبتي، كان ما لي حوبة ولا لي خاطر نبي. ذموني شي ما ساومت عالصدق، طبعا ندارة وشيمتي بقالبي، وانا وعذابي وعازتي ودنيتي، وليلي ومكاتيبي وزغل صاحبي، ونار وظنوني ووحشة وانا وعذابي وعازتي ودنيتي، وليلي ومكاتيبي وزغل صاحبي، ونار وظنوني ووحشة السافرة، وخيبة رباي وحسبة معاتبي، شايل شراع مغرب ويسفن، جافي الزادي وضيعت مشربي، فشلم نظل مناطر الما تصح، لا أعرف ديني ولا أعرف مذهبي، فشلم نظل مناطر الما تصح، لا أعرف ديني ولا أعرف مذهبي، حافظ لي صورة ملونة من الزغر، بيها الشرف والغيرة يحبن حبي، صورة صديقي يشيل عن التعب، لكن كبرنا وما حصل مطلبي. دنياك عاهر حيل ما تستحي، دلعت صدرها وفرعت للغبي.